يسعد صباحكم وكل اوقاتكم من اسطنبول. مطر اليوم، يعني شوية بخات ثلج، بس مو الجو اللي كان متوقع اللي حكوا عنه بالاخبار، وانه هالسنة يا لطيف ايش بده يصير وايش تلوج. ما صار شيء يعني، وبتوقع ما بقى يصير يعني، بقي كل هالشهر، فما بتوقع يرجع ينزل ثلج بهالكثافة اللي حكوا عنها. يعني نزل له شوي امس، صورت لكم بظن. ايه بس والله ايه هيك. اليوم 14 شباط، بقى عيد الحب، بتعرفوا انتم يعني. هلا هو ما محبذ عند البعض، بس واحد وقت بتذكر زوجته خطيبته بوردة بقصة بشغلة عملة انه بعبر لها عن حبه يعني، مو اكثر. فحلوة يعني، لفتة حلوة بتكون يعني من الرجل للامرأة يعني. فاخذت لها اليوم لأم رضوان هيك قالب جاتو صغير، واخذت كمان للبنات. ثواني بس. السلام عليكم. Bin. Odama var mı burada, içeride mi? Tamam. بدفع وبرجع لكم. رجعت لكم. انا بغير محل التليفون، بالعادة بحطه بالنص، بس هي والله شاريها جديد، بلزقها على البلور بتنفتح هيك، بحط التليفون عليها، بس تشركت والله. هلا بطلع عليها من جوا، اذا مبين عليكم مملوخة هي اللاستيكة، ما بقى تلزق والله. جديدة استعملتها مرة واحدة بس. هدول حظوظ سبحان الله. المهم وين كنا؟ كنا بالجاتو، بالجاتو. المهم فاخذت للبنات، الله يخلي لكم بناتكم وافرحوا على حالهم، بعدين ان شاء الله بكبروا وبنخطبوا ونجيبوا لهم. بس حاليا انا عندي والبنت رفيقة ابوها، لكن ايه هيك والله. والله بدي اروح، بدي احاول اعمل هيك فيلم صغير من رضوان، بس المشكلة شلون بدي اصور لكم انه هي ما معي تكون ما هي مغطاة، فبدي احاول اعمل هيك قصة اخليها تحط غطا صلاة. بدي اقول لها جبت للبنات جاتويات على عيد الحب. يا شو تقول لي؟ وانا ما راح تقول لي وانا هي، بس انه وين مو الاساس. لك خيو عمر دي يمضى يا جماعة، والله العظيم بنقضيها شوي هيك مزحة، قصة، شغلة، عملة، لحتى يمضى هالعمر ويمضى هالوقت. المشكلة صاير فينا مو لحالنا بهالغربة هي، ما في حدا بقى لحالنا، بنعمل قصص، بنعمل شغلات، بتقعد بيع بالونات صغار وكبار حمر. حلوة ولو الدنيا كلها حمرا اليوم. وهون في عندهم بتركيا بالشوارع يعني بيبيعوا ايش اسمها هيك وردات. هلا اذا عديت على حدا بورجيكم، بحطوا هيك بسطة يعني على الرصيف وبيبيعوا وردات. هلا هن بشكل عام بطول السنة عندهم هي العادة انه بيهتموا بهذا الموضوع، يعني انه وين ما رحتوا بتلاقوا في بياع ورد بالشوارع، يعني بحطوا هيك مثل شادر صغير وبسطة. بس بعيد الحب بيكتروا كتير يعني، باي شارع، كل شارعين ثلاثة الا ما تلاقي حدا. وحتى عندهم هون البلدية هي مخدمة هذا الموضوع، كل حارة حاطين مثل كولبة صغيرة، هي بأمر من هي من البلدية، ما هي ممنوعة يعني. ايه بيبيعوا فيها ورد. انا هون ما خرج لا احكي ولا اصور، صرنا على الاوتوبان. وبرجع لكم بس اوصل ان شاء الله تعالى على البيت. بنشوف اذا حسنت اعمل هيك فيها فصل صغير، حسنت ما حسنت خلاص بقول لك جبت لك مثلك مثلهم. هذا الكشك اللي قلت لكم عليه هيك طلع شلون بيعوا هيك ورد بالشارع. هلا هي ثابتة هون، هي البلدية يعني بيأجروهم اياها وبيبيعوا ورد. بس هيك هي بفترة مثلا عيد الحب او كذا، عيد الام او شيء، بتلاقي بيكتروا يعني بالشوارع. فشي حلو يعني، واحد هيك مثلا على الميش نسي يجيب له شغله، نسي يجيب له عمله، بتلاقي اخذ له ورده بايده وراح. يعني بتلاقيها حلوة منه السيف جيلي عودة ال truck. ايه والله. هلا فكرت، بنتي لسه نايمة، وام رضوان طبعا لسه نايمة، بس بنتي بدي احط لها هيك تبعيتها جنب راسها على الكومودينا، بس في بتشوفها بتلاقيها حلوة. ايه ام رضوان لنشوف شلون نعطيه اجراء بالاول، لنشوف. قربت على البيت هلا، ما شو بصير معنا ونصوركم. قلت لكم اذا حسنت بس اخليها تحط غطا صلاة بعمل فيها هذا الفصل، لا ما حسنت خلص نكمل يومنا عادي. شوفوا طلعوا، شايفينها لسه ما بعدنا لسه 50 متر، مو قلت لكم هي هيك بيبيعوا ورد بالشارع وكذا. حلوة يعني، في عندهم شغلات حلوة يعني. الله يسعدكم جميعا، وإن شاء الله الله ينولنا رمضان بخير وصحة وسلامة. أورجيكم إياهم أو ما أخبيهم. هاي لروان وهي لريان وهي لأم الرود. حلوات. هلا بخبيها ونشوف بس تفيق نعمل فيها فصل، ما بنعمل ما بعرف. خلوكم معنا. وهي فوت القهوة وهي آثار الأرجيلة امبارحة. معلش عادي، في كل منزل تحدث. طبعا. اي والله. اي والله امبارح سهرنا انا وروان وريان على رسمه، هن بيعملوا هيك رسمه بعرف هيك مثل شكلها مثل القرص السي دي اذا بتعرفوا. ساعدتهم فيها بس عيوني زغللت. إيه ما تركنا المطبخ، كنا هيك كثير مهتمين بالموضوع. روحي عند رضوان عند يوسف وتاعي. يلا. يلا. لسه ما قلت له. خبيت الكاتوي فوق. لا تجي بس. طلعي. يا عيني عليك كثير حلوة. هي واحدة لريان وواحدة لروان. شو هي لمين يعني؟ هي لريان. حلوة. وأنا؟ شو انتي؟ مين انتي؟ لك مو صرت مين انتي، كبرنا على الشغلات هدول. والله حلوة؟ لا ما حلوة. والله جد؟ حلوة. ايه لو واحدة تلاقي جنب تختها بس بيطلع. شو هيك؟ حلوة هيك؟ انت وين تبعيتي؟ ما في. يه؟ طب شو يعني؟ بقول لك والله ثنتين بس جبت طول صغار. بربك والله بس ثنتين صغار. يعني الحب بس لأولادك؟ مو بس لأولادي، هدول بناتي بيشتهوا مزبوط لرأيي يا جماعة. ليش أنا بنت ما بشتهي؟ لا يعني كبرنا على الشغلات، امبارح كنا عم نحكي بهذا الموضوع، قلت لك كبرنا على الشغلات. كبرنا كبرنا، والله كبرت لحالك، أنا ما كبرت. إيه خلص أنا كبرت. بس ابنك يكبر يبقى بجيب لك. لا ما في داعي، بجيب لنفسي. ايه جيبي حلو. وهي باعتبار يوسف شافها ما بقى في مجال اخبيها لريان، حتى ريان ما لها حظ يعني. ها نعطيها ليوسف افندي. نعمل هيك، هدول بنشيلهم، يعني هدول طبيعيات ما بيتاكلوا. طب عارف ليان هو كان يشيلهم؟ بخاف ياكلهم. لك هدول بدي ياكلهم؟ بجوز ما بتعرفي، حسبهم شي قصة. يا اصلا كنت بعرف. لا ولو ما معقولة. ليش ما معقولة؟ كل شيء معقول. كل شيء معقول. كل شيء معقول. حلوة؟ شو تعال قول لي. هات شو. يلا 1 2. يلا ها هيك. يلا 1 2. هي شيلها؟ بدها ترجع تشغل له اياها بالمطبخ ليكون. ايش هالجمال هذا بالرود، شوفوا. Seni seviyorum ميدو. يلا تعال. انا يعني تاكدت من ردة فعلك حفظانتك، لانه لا تقول لي. ليش؟ لا هيك يعني ما عرفت تمثل، او يمكن علي انا ما قدرت. كنت افاجئك هالمرة وعن جد ما اجيب. كان في فجأة. ايش هالمفاجأة هاي؟ لقطنا شو يوسف بفرح على الشمعة أكثر من أكثر من الجاتو. ايه مزبوط. لا استنى أقول happy birthday to يوسف. قال. يلا قول happy birthday to. قول happy birthday to. ما زبطت هيك. happy birthday to to. ما عم تعرف تقولها مشان هيك ما عم تنتفخ. happy birthday to to. ميكن ميكن يوسف كتير. قرب قرب. ايش هالشمعة الأصلية هي؟ تو تو تو. okay. هاي يلا انت دورها. لا روح لهنيك. هي خلي امك تتمنى امنية وتطفيها. يا رب هيك كل العمر مع بعض. ايوه. انت وين عم تنيشي؟ لا مام لا. راح يجيب شوكة. لا ده لحق حالي اصوره قبل. خلص بدك تسوي سوي. يلا. ما زبطت. ايش هي؟ اني ازعجك. لا ما زبطت لانه مبينة. لا ولو. ايه ايه عن جد. بقى عن جد ما تخليه يقرب على القالب، خليه خلص على جاتويته له. هي لك هي يا ماما. شوف هي حلو. هذا هاد بدنا نسخنه ميكروويف اول شيء، بدنا نسخنه، بدنا نسخنه، بدنا نسخنه لسه بارد. مثل الموحمين عاش عم ندور يا حزركم على فاصولية خضراء، ما في. يلا ما بنقدر بلا الخضرة، ما بصير بلا الخضرة. انا اشترينا هي طواي مشان نقلي البيض وهدول محارم معترة، وجابت مطرة ليوسف هي مشان المي. يعني اورجيكم المنظر بس والله شي غالي، والله الشتوية هي ظلمنا قسما بالله. تفرجوا يعني شي، اللهم صل على النبي، حلو ومرتب. ايه بس يا اخي غالي. اذا نساوي مثلا باذنجان، عفوا محشي، بترجع كيلو الكوسة 170. والله جرم جرم جرم. فطر ب 100 ليرة. لا هي البندورة ب 100. فطر وينه؟ Abi mantar ne kadar? ما مبين لسه سعر الفطر. Ha mantar yazıyor, yazıyor, tamam. 90 kilosu mu tanesi mi? Adet abi. Adet mi? Adet yazmış. Evet. Tamam. 90 ليرة. هي ما بطلع مو لقمتين، بتعرفوا الفطر بصغر. يا بدنا تنتين لازم عب 200 يا بلاش. لا حول ولا قوة إلا بالله. أحسن شيء رمضان. الله يكون بالعون، الله يكون بالعون يا صبحي. بعين الله. رضوان تركناها لحالها. شو اعتمدتي؟ أغراض الكبسة. خلاص توكلنا على الله. البروكولي اللي كان ب 15 ورقة صار 90 ليرة. هذا خيار بلدي كني نزل؟ لك لا. كمان صناعي؟ بلاستيكي. ايه ما في بلدي. الخيار ما بطيقه، ما بحبه طاول بالشتاء يعني، طعمته زنخة بتجي. ها كوسة ميبس، هذا بنجان ميبس، هاي محشي. لا بحبه انا، عاورينه بطريقة غلط. لا ايه عندهم هون بيستخدموا البنجانة من فوق ومن تحت. ايوه بيستغلوها. بيستغلوها. خلص هلا من هذا ومن بعدين من هي بنرجع لكم. يلا. bye bye. ننزل نشتري غرض، ما نفتح ماركتات المنطقة كلها. طلعنا هلا نسيت تجيب بصل، جيبي كليين. والله نسيت. هذا الميم بتركيا بيعرفوا. ما بصير يعني ننزل وما نعمل فتلة هيك. شو شي ما في. طب تعالوا شو شي ما في. ام رضوان عم تشتغل هلا. وعم نزلوا قسم العروضات بقى، بس حاليا ما في شي. ماشي طاول. شوف الطرف الثاني. عاملين عرض على الفروج، اخذنا فروج هلا. بس شفتوا بماركت هيك لزقة حمراء معناتها على العرض. خدي فروجة. فروجة ايش اسوي فيها؟ حطيها بكبوس. okay. بدي خدي اثنين. ما بعرف. وزنها؟ ادخلوا ادخلوا. نعم. هي شو قد وزنها؟ كيلو 700. كيلو 700. هي كيلو. هي كيلو 300. كيلو. لا ما بدي اياها صغيرة. لكن كبيرة كي كبيرة. هاي وينها؟ لا هون كيلو 820. هيك. وين شفتها انت كيلو؟ ياي والله خلص اسفة. ليش تعيط علي؟ وهي كيلو ونص، وهي جنبها كمان. خد تنتين، هدول تنتين. هاي كيلو 500، هاي 600، هاي 700. خلص باخذ هاي. خدي تنتين. تنتين؟ معناتها ناخذ وحدة صغيرة. لك خديها مثل ربي دخيل. باخذ هاي. أوف. ما في بالعادة هون بكون مليان. هلا هذا بلش ينزل، هذا برمضان اسمه جلاتش. هي الأكلة أنا ما بطيقها بس بنتي كثير بتحبها. هي ما لها معنى أبدا، يعني أكلة ولا لها معنى، بس بنتي الكبيرة كثير بتحبها وبجيب لها منها كل مرة من المحل بجيب يعني. صوف ما في شيء. سبحان الله. تعالوا اورجيكم هي الشغلة شلون رح بسوي انا. هاي مشان تغسلوا فيها الخضار، يعني مثل الخل. هاي بحطوا منها شوي وبغسلوا فيها الفواكه او الخضرة او هيك. الناس اللي منزنزين. يعني نحن ليش هيك؟ شو؟ عربية؟ عربية عليها مصرات خيتو، شيلي وامشي. طلعوا طلعوا طلعوا. بدي ارجع اروح. لوين؟ اجيب ليوسف رضوان. ايه صحيح. حطيه هون تعي نروح سوا. هاي سداد صلع؟ اي والله. رقيقة ما بتصير، هدول بصعي من عندهم. خلص بنرجع. فكرت بشغله بدي اعملها بس قلت هلا بس يشيركم انتم باعتبار انه هلا هو موجود، بدي اعمل شغله اللي هي بجي على ال market بنقي من هدول كيس، تمام، وبنروح على البيت بنعمله سوا وبعطيكم رايي اذا طيب ولا ما طيب. شي سمك، شي مثلا بوريك، او هدول ال chicken ما chicken، هالشغلات هاي. طوشتي راسي. بقى ايش رايكم بهي الفكرة؟ بنجرب هيك كل شيء، هيك شغلات انتم بتقولوا لي انا بجرب. اذا حبيتوا الفكرة قولوا لي ايش رايكم. كل مرة هيك بجيب مثلا كيسين مثلا شيء. بلحق الصوت. عم بدور على براطة بلحق الصوت. قلت لهم انه هلا انا كل عم بفكر هيك بشغله انه بجي لهون بنقي مثلا بوريك او سمك او chicken او شيء، نعمل لكم تجربة عليه. نعمل تجربة عليه. طيب ولا لا؟ تقييم. تقييم ايه. ايش رايكم بهي الفكرة؟ ما على طول طبعا، هلا باعتبار لسه في رمضان فترة، حتى برمضان نحسن، حتى برمضان نحسن نجرب، حتى برمضان بنقدر. ايه ما في شيء. وانتم اعطوني رايكم اذا حبيتوا الفكرة حبيتوه، ما حبيتوا بروك في ارضك. قلت لهم عليها هلا، قلت لهم هيك بتحبها كثير. هي كثير بتحبها روان. هي بس برمضان، بس برمضان بتركيا عندهم بس جلاش اسمها. بتصير بتصير بالبيت اذا بدك حدا يساويها بالبيت. هلا هي بس بدها حليب. هلا ان شاء الله انا بعملها حليب ورمان وفستق حلبي. بعملها وبورجيكم طريقتها شلون. ايه ان شاء الله اللي بيحب يساويها. لان اذا بدك اذا تشتروها من برا شايفين هاي القطعة هي اللي على الوجه هيك؟ طبعا هي ما كلها هي القطعة، هي القطعة هي هاي بتطلع على 5 قطع من هدول، بس كل قطعه من هدول حقها 300 ليرة بال يعني طيب المنظومة. إيه؟ اقول لكم شغله، انه برمضان ان شاء الله رح تشوفوا شغلات كثير من ابو الرد، هيك اكلات بحب هيك شيء برمضان يساوي. وينك؟ خدي سكر عليه عرض. صاير ابو الرد مثلي بالحق العروض. والله شيء غالي خيي، والله شيء غالي. وما جبنا عربية. ايش في شغلات؟ فهذا الكولاج كثير كثير غالي. هاي شغلة حجي، تعي شو انت هي مو ما عندك منها؟ هاي بنا. ايه والله ما عندي منها. والله؟ ما عندي، لا كبيتها قدامك. ايه صح كبينا قدامك، قدام المتابعين. امسكي شوي. قدام المتابعين كبيناها. هات امسك انا. اذا فيها كفالة باخذها، امسكي. ايش طلع؟ الصفرة العجيبة. نعم؟ انا تشردقت ما بعرف ايش. ما معها كفالة ما راح اخذها. تعال اسألها، لانه احتمال القطعة الكهربائية ما تشتغل بالبيت. تعال بقى. لا لا مو اشتغل. جبنا ماكينة، شوفوا جبنا ماكينة قهوة، وجبناها على البيت وزبطناها وعملنا له مفاجأة لأبو الرود وكذا على عيد ميلاده، على عيد ميلاده. ايه. جينا شغلناها طلعت ما شغالة، رجعناها. كثير كثير انحريت. اي والله. نمشي نسألها. تعال. عن جد في هيك هلا على رمضان منزلين شغلات كتير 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 عروض، وهدول مشان عيد الحب، مع عيد الحب يا خيتو قصص وحكاية. ما تشوف ناخذها ما ناخذها، إذا معك كفاية بناخذها، ما معك باي. هاي بلشنا نجرب الطواي، بس هذا البني ايش طلع فوقها ما بعرف بقى، كني من الطواي، من البيضة، في بيضة ما بعرف ايش بقى. مرضانة. مرضانة. ايه وهي هدول هلا جبناهم. ايه والله لسه ما رتبت، بس بدنا ناكل يعني جوعانين. ايه ابو الرود خلص ضخ. طبعا حسين. يا رب ما لنا غيرك. اي والله الجوع كافر يا جماعة، بس ناكل بعدين هيك. يوسف اليوم كبسة. ايه صحيح نسوي اليوم كبسة ان شاء الله. نسوي كبسة. خلينا هلا بحل الفروجات. ايه لا مو فروج، صدر. صدر يعني. ايه. ابو الرود افرمه مكعبات صغيرة صغيرة صغيرة. وبتساوي الكبسة، بتساوي كل قطعة هيك قد. فانا نضطر نقسمها مشان ناكل. طب ليش من الاساس ما بتقسميها يعني؟ الشغل صح ولا غلط؟ يفهموا عليك، لانه بس نحن هيك بنعمل. والله؟ ايه لانه هن بالعادة الفخده بتنحط كاملة. لا ايه نحن ما حدا بحب ابدا هي الطريقة. ما بحبها هيك. يعني هن ما بحبوا في منهم بسلقوا الفروج، مو بسلقوه يعني هيك بقصوه بالنص وبشووه وبحطوه فوق الكبسه. ايوه هذا الاصول على فكرة. ايوه ساويها هيك. بقى طلع احترت معك. بس هذا صدر ما بزبط. طلع شو بده هيك هيك بده هيك قطعه الفروج. هلا نحن للامانة نحن ما بنستخدم الفروج غير صدر. ايوه حلو. جبنه مو جبنه هلا. هذا جبنه، بس قصدي هي الفروجه شلون بنستخدمها؟ اذا فروجه مسحبه. ايوه هيك يعني فروجه مشوية بالفرن. فروجه مشوية بالفرن. إيه؟ بس بالطبخ ما بنحط فروج. بس بالطبخ ما بنحط فروج، لا مع ملوخية ولا مع كبسة ولا مع اي شيء، بنحط بس صدر. هيك عشان هيك عم بقول لها انه فرميهم يا عمي، طلع شو عم بشر لك يوسف، فرميهم يا عمي. ايوه هيك قد، خلي على قد هيك قد. اوف. جبنا قرنبيط على اساس نقلي قرنبيط، بعدين قررنا انه لا ما بقى. خلص ما بدنا خبيه. ايوه بكره خليه لعيوني الى قرنبيط ايه ريان تتكيف ابو قال لك على القرنبيط. اي والله هلا بنحط السفرة، نخليكم تاكلوا معنا لقمتين، وبعدين اليوم يوسف عنده مدرسه اليوم، بنروح سوا انا وانت وهنن ناخذ على المدرسة مشان يتعلم اللغة ويتعلم الحكي على اصوله ان شاء الله تعالى. ايه هيك بقى، خليكم معنا. فطورنا صار جاهز، هي مرتديلا وبيض وهيك زعتر. ديما نعمة علينا. ايوه الحمد لله رب العالمين. على اساس بدنا نقلي قرنبيط وبنجان، جبنا هيك بنجنتين ثلاثة وراس قرنبيط، بس ما حاج يعني شو حد ياكل كمان، نطول على حالنا. مشان تروح مع يسوف اليوم على المدرسة. okay؟ okay. ما عجبه يوسف. اليوم بدي اخذكم لورجيكم. غريب امر. اورجيكم اسلوب وجهه وقت نروح. ما بقى. يوسف، يوسف. يا تطلعي. يا طلع موبايل موبايل. يوسف، تروح على المدرسة؟ سيد ملك. تروح عند hocam؟ Hocam، hocam. يا يوسفي ما عجبه. يوسف وصلنا على المدرسة، صار يعرف الطريق لحاله. Aç kapıyı، aç. ايوه. Merhaba. Otur Yusuf. يا رب. هي يوسفي. وين hocam? Hocam nerede? Gelecek birazdan. Tamam. Tamam. Okey. هلا بس ادخل على الدرس بصور لكم مقطع صغير وبطلع، يعني ما حلو اصلا. هي قلت له مكانه بالعادة هون بتعطيه درس، اخذته على غير غرفة اليوم. بالعادة هون هيك بتعطيه مثل ارقام والوان، الارقام مبينين على البلور، هي الارقام كمان هون. بيتعلموا على الالوان والاحرف والارقام، بس اليوم مغيرين له غرفته، ياخذينه على غير غرفة، ما حسبت اصورها. هو جوا كمان. ما مبين، ما هو مبين. ايه خلص، انا بنزل ما بستناه تحت لحتى يخلص. يا رب اورجيكم البطات بعدين بسكر. في هون بطات كثير بحبهم يوسف. وين العجب؟ نايمين. سبحان الخلاق. الصبح حكيت معكم، شفتوا؟ حكيت معكم الصبح وقت صورت كان برد كتير ومطر كتير. هلا طلعوا شلون، سبحان الله، شمس، طلعوا الجو ولا احلى من هيك، الحمد لله. بس قلت لكم بشكل عام يعني خلصت تقريبا الشتوية، يعني خلص كسرت، ما هي القديمة يعني اللي قالوا لنا عليها انه يا لطيف ايش بده يجي برد وبده يجي كذا. لا ما في شيء، ما وجه هالوجه. بك بك. شي نهار بدي اجيب لهم شغله ياكلوها، بس ايش بياكلوا ما بعرف. يعني هون عندهم حشيشات بس ما بعرف ايش بدي اجيب لهم، ايش بحبوا ما بعرف. شيبسات او كذا، بخاف ما يكونوا طيبات يعني او ما يحبوها، ما بعرف. وحاطينهم هيك مثل صمنات خبزيات هيك حاطينهم هنن. ابرك بالسيارة لحتى يجي السيد وسوف. بدها صبر. اي والله. بعد ما سجلنا يوسف، هلا يوسف صار تقريبا هذا الشهر الثاني بلش فيه. الحمد لله رب العالمين. يعني في بلش بقى هيك شغلات يحكيها اكثر، صار عنده طلاقة انه يحكي، يعني صار يتشجع انه يحكي. كان اول ما يحكي يعني بيحكي كلام مو مفهوم ابدا. هلا لا، بطاطا، كاتشب، جاتو، روح، جيت، عم بيحكي تركي عربي. طبعا ما بفرق، الانسة قالت ما في مشكلة، المهم انه بس يحكي سواء كان عربي او تركي او اي شيء ما بتفرق. الاضاءة هون ما كويسة، هيك احلى صار. الانسة قال ما بفرق، المهم انه يحكي ايش ما من كان بيحكي، يعني ما بيأثر. هاي يوسف ما بقى في عنده صبر. تعال تعال اقول لك، تعال. خلص استنى. يلا عود يوسف عود. يلا هات ايدك. يلا 1 2 هي. okay يلا هي، يعني صعيب الاجئان بس okay. اجا رضوان، اجا رضوان ترك السكينة. اجا ابي. اجا ابي. يا عيني يا ابو الرب. هاي لازم تكون لإلي. ايه هاي الله يحميك. كويسة. قال في تحسن. يلا. مين حسنه؟ مين حسنه؟ ابي حسنه، ابي. يلا يلا. بوس بوس ماشي. انا بوس. ايوه الرومانسية عنا مليون نحن. عليك كل سنة. وتضل طيب ودايم إلنا روحي. تعال كول يوسف. عجبا هيك في إضاءة كتير وراي، هيك أزبط. عن جد أبو الرود كثير طيب. صحة وهنا إن شاء الله. ما في معنا بحبه. صحة ولك الشوكة. أنا مثل النانات الختيارية، عرفتوهم، بس أشوف سكينة أو شوكة ما بعرف برتعب. والله بخاف هيك يوقع لا سمح الله، بخاف كذا، فبقولوا لي اشبك بابا. قومي قومي قومي. اشبك بابا، خيو ما في شيء، والله بخاف، والله بخاف. الله يحمي الجميع. امين. على الله. ايش نسوي والله؟ هلا بدنا نصور برومو الحلقة رمضان. إيه بس هم منعنا. لا طبعا هم منعنا. خلص نصور. بدك تستنونا. بدك تستنونا، ايوه. رح ننزله ان شاء الله على قناة ميدو الحلبية. ابو الرود كان عنده استراحة. ايوه. ساعة بعتناه تنفس. لأنه كثير عندنا شغل هلا. اي والله. جدا. قد بتطول؟ يعني حسب. دعينا الله يوفقنا، الله يوفقنا. الله يسعدكم جميعا. هلا غندوب هاي الأكلة، بس أهم شيء هاي الأكلة هي هاد الصوص. هذا كل ما كان حد سليماني. ايوه. ما بيطلع طيب. وعنا هذه عصيات، وهاد للضرورة. ايوه كله حد. كله حد. الله يسلم ايديكي. صحة وهنا. تقدر تاكل. هاي اليوم اشتريناها سوا، كنتوا معنا ما؟ اي. الحمد لله. ايوه شفتوها حلوة. ايه. حلوة. ايه حلوة. هلا بدي اعمل دعايات والله. كثير حلو. كثير حلو. كثير حلو. فاطمة خلص خلص المقطع. فاطمة خلص المقطع. انت خسرتي. اللي بيعرف فاطمة يقول لنا، يكتب لنا بالتعليقات. فاطمة من السردة. ايه حلو. اشتروا منه كرمال الله. كرمال هالطفل هاد. كرمال هالطفل. لهون كل خلص الفيديو، الله يسعدكم جميع. هلا بطل اصور لكم ايش عم يعمل. هيك. ذكرني جماعة بصوروا عند الشلال. صورني وانا مالي منتبه. الحمد لله رب العالمين. لهون قال ايه شو هيك؟ لهون خلص الفيديو يا جماعة، الله يسعدكم. لا تنسونا like، تشجيع، زر الاشتراك لا تنسوه، اللي مو مشترك. شايفكم كل جديد، وان شاء الله تعالى، ان شاء الله، ان شاء الله بكره او التنين يعني بينزل البريمو تبع السلسلة الجديدة برمضان ان شاء الله، اللي هي 30 حلقة. استنونا والله يسعدكم.